السلام عليكم. اليوم واحد المناسبة تتمة العمرة ديال اختي وبنت اختي ان شاء الله، مكتوبة تما عمرة ان شاء الله بديعة وايمان، ودرنا ليهم واحد الكاطو كان مفاجئ. كي تشوفوا الكعبة والتسبيح، وداروا لنا هذا مول ال pâtisserie ما شاء الله عليه، واحد التحفة في الكاطو. وكي تتعرفوا المناسبة ديال العمرة او حج راه كيكون زعما واحد الفرحة زوينة عليها، خصنا نهتموا باللي جا ان شاء الله ونفرحوه كما جا من داك المقام وصلى فيه، والعقبه لاي واحد تيتمناها ان شاء الله بحول الله. اللي ما مشى الله يفرجها عليه ويجيبها ليه ويفرحو ويفرح عائلته، والهلا يحرم اي مسلم من داك المقام. فيه تيتغفروا الذنوب، فيه كيجدد الايمان. وهنا درنا ليها عاوتاني هنا الحلوة وسميتو. هذا الروتين ديالي نسيت ما قلت لكم في الاول، روتيني اليومي. درت هنا رغيفات معمرين، درتهم في الفران حيت في الفران كيجيو مقرمشين وكيجيو صحيين، وغتشوفوا شنو درت فيهم. قبطهم، شريت لويزات وطحنته على هذا الشكل، وهنا فين وريتكم الماكينة ديالي اللي طحنته فيه، ودرتو مع التفاح. عرفتي كيجيو هاد الرغيفات غزالين غزالين، غير جربوهم ما غتندموش. درت تما السنيده وطحنته كي تتشوفوا، ودرت هنا خلطت الخليط ديالي تفاح مع داك اللويزات او الكاوكاو. عرفتي راه ما تشبعوش منهم، كيجيو بحال العقدة ديال اللوز ولا هادو هما الرغايف، ماشي دوك الرغايف اللي كيديروا لنا فيهم السمان تاع شي تخربيقه وكيقول لك اللوز. ودرتهم هنا في الفران صحيين، كيجيو مقرمشين وكيجيو غزالين، وكل واحد كيفاش كيبغي يدير يطيبهم في المقله او سميتو الفران. وهنا في الفران كيجيو سريعين وما كتبقاش ربة بيت تتستغرق واحد الوقت تبقى معذبة واقفة. كنوريكم التوريقه ديالهم راه كيجيو غزالين ومقرمشين، وجربوهم وغادي تبقاو ان شاء الله حتى تشوفوا هذا الفيديو المفاجاة اللي فيه، وتابعوني وديروا لي شي like وشي تعليق زوين. الله يكبر بكم ويعطيكم ان شاء الله حتى نتوما شي حجه او عمره. وهنا مشيت خرجت مع عائلة ديالي، درنا واحد الخريجه ان شاء الله. الانسان يعود يخرج مع وليداتو، ومشينا جهة البحر كي تتشوفوا هنايا الغروب. عجبني داك المنظر. مشينا عاوتاني لواحد القهيوه ها هي، وجلسنا جهة البحر والعائلات خارجين، وشدينا هنا قهيوه الراس في الراس، وكلينا شوية الزريعه حتى هي في الشارع تمشينا. وهنا جيت صايبت لهم العشاء، درت لهم هاد العشيوه على قد الحال هكا، فلوسات نتاع الكومير بحال بانيني، هما نشريو هذا وانا نشريو داك البانيني الابيض. المهم كل واحد اش كيفضل. دهنتو بداك المايونيز اللي حبيتو. المهم الانسان يخلق شي حاجة من الشيء. درت فيه الخوص، درت فيه زويتينات هكا مقردين، وغندير فيه البيض التي غتشوفوا راه غينفعكم هاد الساندويتش. بقاو تجيبوا بحال هكا الكومير، عمرو باش ما بغيتو ديروا الساندويتشات لوليداتكم، حتى مالين المدرسة ال goûter ديالهم كيتحير سيدات البيت اش دير. هنا درت البيض اومليت ها هما كتشوفوا، واخا ما وريتكمش البيض باختصار باش ما نطولش عليكم فيديو. خشيت ديك البيضات ديالي، بيضة او جوج بيضات اللي حبيتو. الانسان واخا هاد الغلاء الانسان يدير من الشيء لا شيء كي تنقول دائما، والله ما بارك لنا فيما رزقتنا وارزقنا خيرا منه. وهنا قليت حتى الفريت بحال شكل الطاكوس، ها هو ساندويش، ودرت الفرماج حتى هو فيه ما وريتوش لكم. مشيت درتو في بانيني، ومشيت دابا درت واحد الرشمه خديتها من تيك توك، هاد الرشمه وها هي رشمتها في الجليليبه ديالي كي جاتكم غزاله. وهنا لبست الجليليبه ديالي ثاني باش نخرج ثاني ان شاء الله بحول الله. كنوريكم الجلابه ديالي حيت عاد خديتها وعجبتني وشاركتها معكم، وبارطاجي وحنا القنوات الصغيرة علاش لا، باش ان شاء الله نشاركوا معكم اي حاجة. وماشي سهل الانسان يمونطي وسميتو. اللهم صل على محمد.